اهلا البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كل بيان. اليوم جيتكم فيديو جديده. رجعت للسلسله تاع رايي في المنتجات الجزائريه والمنتجات العنايه بالبشره والشعر وهكا. المنتج اليوم اللي جبته لكم هو منتج جزائري 100%، وعلى ديك حبيت نشاركه معكم، يعني سير رايحين تلقاوه في الاسواق الجزائريه. هو منتج من شركه تاع ابو سعد، المنتجات الكوسميتيك وهكا اكيد تعرفها. هو هذا الماسك اللي مخدوم ولا قناع، هو غسول طبيعي بالفحم والطين الاخضر. دونك حبيت نجيبه لكم، نعطيكم الفوائد تاعو وطريقه الاستعمال، كل شيء عليه. يعني ان شاء الله يا رب تعجبكم الفيديو هديه. ما تنساوش تخليوا لي جيم اذا عجبتكم، وتاني اشتركوا في القناه باش يبقاو يوصلوكم يعني الفيديوهات تاعي اللي نحطهم كل. وخلينا نبداو. دونك هذا ماسك قلت لكم من شركة أبو سعد، هو قناع غسول طبيعي بالفحم والطين الأخضر. كما راكم تشوفوا في التكستير تاعو يجي هكا ماسك يعني جاهز. وقتها انتم تستعملوه كي يعود وجهكم، عملتوله غسلتوه بصابونة ولا بغسول، من بعد درتو مقشر يعني قماش باه تفتحوا المسامات تاع وجهكم، من بعد تابليكيوه هو على وجهكم كامل ابار المنطقه تاع تحت العينين هذيك، وحول الفم هذه ايفيتيوها باسكو زون سنسيبل كشول. والناس اللي البشره تاعهم مختلطه ديروه غير في لازونتي، يعني الجبهه والانف والذقن تاعكم. الناس اللي البشره تاعهم دهنيه في وجهكم كامل. انا شخصيا ما ننصحش به الناس اللي البشره تاعهم جافه، باسكو هو اصلا الخدمه تاعو ينقص الدهون اللي في البشره ويجففها وينحي الطبقه الدهنيه يعني هذيك، ويعالج البشرة الدهنية أكثر يعني. وينحي حب الشباب وينحي الشوائب من الجلد، والناس اللي عندهم ليطاش وهذيك مع الوقت رايحين ينقصوا لكم. البرونزاج تاع الشمس حتى هو يعني بصفة عامة يجدد الخلايا، على خاطر فيه معادن طبيعية. كما عبالنا احنا الطين هو طبيعي، فيه معادن. المعادن هذه تفيد البشرة وفي نفس الوقت تعززها وتغذاها، وتنحي الزيوت، يعني راهو رايح ينظف لك المسامات تاع البشرة تاعك مليح خلاه. انا ننصحكم تستعملوه مرتين في الاسبوع. مرتين في الاسبوع تكفي، بانه يعني هذا الماسك يعطيكم النتائج تاعو كما يلزم. كي تابليكيوه على وجهكم خليوه مده 20 دقيقه حتى تشوفوه باللي شاح هكا، تشوفوا يعني تلاحظوا انه جف كامل في وجهكم، واللون نتاعو يولي فاتح شويه. من بعد اغسلوا وجهكم بما يكون دافي، ولا تقدروا تعملوا قماج هكا باه يتقشر في نفس الوقت، واعملوا تونر من وراها، يعني حاجه تقفل لكم المسامات تاع وجهكم باه ما يزيدوش يخمجوا. انا نعمل الماء اللبان ذكر، حكيت لكم عليه في فيديو سابق، شوفوا في القناه دوك تلقاوه. يقفل لكم المسامات. ابخي ادراتيو لاكو تاعكم بكريم ادراتونت اللي عندكم، وهذه هي، وراح تحصلوا على نتيجه تكون ملاحه خلاها في مده قصيره. وانا لاحظت انه هذا من احسن لي ماسك تاع الطين الاخضر. جربوه انتم واعطيوني رايكم. انا شخصيا البشره تاعي دهنيه، ونحس انه لي ماسك تاع الطين الاخضر هما اللي يعطوني نتيجه ملاحه في وجهي. ونلاحظ يعني النتيجه هذه في مده ما من الاستعمال الاول تلاحظوا باللي وجهكم ولات هكا فيه نضاره ولا يلمع، وتاني تحسوه باللي نظاف خلاص، يعني تلاحظوا الفرق. وبالنسبه للحبوب هاك مع الوقت تبدا تنقص حتى تروح. وهو في نفس الوقت يرطب وجهكم، حتلاحظوا باللي وجهكم تاني ترطب بلا ما تستخدموا كريم هيدراتونت، تلاحظوا باللي فيه ترطيب خفيف. مي انا ننصحكم حتى اذا البشره تاعكم دهنيه لازم تزيد ترطبوه مليح، بهلابو تاعكم هكا ما تتجعدش في يعني على بكري، ما تصابش بالشيخوخه المبكره. لازم دائما ترطبوها باه يعني ترجع هذيك، تنحي زيوت اللي مشها صحيه وتزيدوا لها زيوت صحيه. ولاحظت تاني بلي هذا المنتج كي نخدم به انا ديما محسوب نخدم به. هو عندي هو وعندي الطين الاخضر اللي جاي بودر نورمال، نعطيه لكم قبل. هذاك البودر نخلطه مع ماء الورد ولا نخلطه مع الحليب ولا يعطيني تقريبا نفس النتيجه، ولكن هذا مخدوم بالفحم ومخدوم بالطين الاخضر، يعني اكيد الفوائد تاعو راح تكون اكثر واكثر. كاين الاخر اللي جاي بالخيار حتى هو. ولكن كل مره نجربوا حاجه كي تستعملوا ماسك هي من المستحسن ما تبقاوش ديما تخدموا به هو. حتى نفضلكم هذا الماسك شريوا ماسك واحد اخر مبدل شويه، حتى اذا كانت يعني نفس الماركه وكلش، ولكن شريوت الخيار مثلا.
انا معوله اني نجربوا هذاك وراه هذا باه وجهكم ما يوالفش على ماسك واحد. وهو عم بالنا باللي كي يوالف على وجه على ماسك واحد يولي ما يستفادش، يعني شغل مهما عملتي له من بعد يولي ما يستفادش من هذاك الماسك. سي بور سا حاولوا تبدلوا من مده لمده، بدلوا كل مره تستخدموا ماسك نبدل. انا دي فوا هكا ميم عندي هذا كل سمانتين نعمل ماسك واحد اخر نبدل خلاص. لي ماسك هذوما ينحيهم من لابو، يعني ينقصوا لك الزيوت وينحيوا لك الشوائب وهكا. كاين دي ماسك واحد اخرين، مثلا انا نخدم تاع العسل هذاك والياغورت وفيتامين او، هذا مغذي للبشره يعني يمد لك اللابو تاعك، فهمتوني؟ كاين فرق بيناتهم. كل مره كيفاه يعني بدلوا برك في لي ماسك تاعكم. دي فوا اعملوا حاجات طبيعيين في الدار، وعملت لكم وصفات ياسر انا للبشره الدهنيه ولا الجافه ولا المختلطه في القناه. نتمنى تشوفوهم باه تستفادوا. وساعات اشريوا هذوما الجاهزين كي يعود ما عندكمش وقت ولا ما عندكمش المكونات في الدار، ولا يجيكم ساهل انكم يعني غير تابليكيوه حوايجكم بركا. مي اتونسيون لازم كي تابليكيوه بيديكم يكونوا نظاف بيان وما فيهمش باه تتفاداو يعني البكتيريا هذيك اللي في يديكم تنتقل لوجهكم، ولا استعملوا بانسو ولا حاجه. المهم البنات كانت هذه هي الفيديو تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليوا لي جيم واستناوني في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي.